خارجيه، l'arrêt poubelle ماهوش في بلاصتو، ايادي خارجيه. شباب كامل بطال مريحين في القهاوي، ايادي خارجيه. ما راناش ملاح، ما كانش خدمه، ايادي خارجيه. 48 ساعة ما شفناش نحاولنا البطاله، ايادي خارجيه. ما رانيش مليح، ما رانيش راضي، نهضر على حقي، ايادي خارجيه. خاوتنا بيناتنا، هادي معيشة ولا Resident Evil؟ روح لل stade défouler، الحديد مصدي قادر طيح من فوق ال tribune يلقطوك طراف طراف. ايادي خارجيه. تخدم تركب في car يكزيستي من 80، شوف توصل شوف لا لا، الركبة في السريع اضمن من ناحية الامان. ايادي خارجيه. عندك طفله صغيرة رايحة تقرا مسكينه، قادر يخطفوها ويطرفوها ويقدموها قربان للشيطان. ايادي خارجيه. تزوج يسحروك وتلقى تصاورك مدايرين لهم الكادنات والسناسل في الخلا وفي المقابر. ايادي خارجيه. تروح للبوسطة تسلك تجبد شهريتك، قادر يخرجوا زوج ياغريسيوك في عز النهار قدام ربي وعبادو ويبعتوك مشخشخ للسبيطار. ايادي خارجيه. اش كاين خاوتنا؟ واش راهو صاري في الدنيا؟ اخي عايشين في الجزائر، اه. شبيهم الاخبار السوداويه هادو؟ غير وماتوا وطاحوا وخطفوها مداوها وتقلب. واش راهو صاري؟ عينونا عينونا. اسعد الله صباحكم. اللقوة. احنا الجزائريين. مالهم هاد الجزائريين؟ اللي خلقناه هو اللي خافوا منه، وحنا هما شواكر l'Afrique، حب من حب وكره من كره. من سوء حظنا أننا طحنا في أسوأ génération حكمت الجزائر، لأنه مستحيل راح يجي أسوأ من الكهول هذوم اللي خلاتهم فرنسا، مستحيل مستحيل. هذا ال génération هذو راه ختمها تبون، ختمها تبون، لأنه اللي راهم جايين بعده أكيد راح يكونوا أقل شرانية وأقل انغلاقا من هذا الكهول اللي حكمونا لمدة، surtout أنا غطني عمري، والجيل اللي كيما أنا مسكين عاش مع أسوأ génération خلاها de Gaulle، أسوأ génération والله، وكأنه de Gaulle انتقم من الجزائر فورث الحكم لهذه الوجوه اللي عيشوا الجزائر يعني في تخلف. يوم يزول نظام الكهول، نهار يزول نظام الكهول هذا وتتفتح الجزائر على العالم وتشوف الجزائر الخيرات والمقدرات والعقول اللي فيها، المخ نتاعك يفريني، تفهم باللي الكهول هذوم صح كانوا دايرين لك حجره في الصباط، كانوا دايرين حجره في الصباط. رب العالمين شوف. هل تريدون أن تفهموا لماذا يكره النظام الجزائري المغرب ويتمنى ألا يسمع عنه أبدا؟ انظروا لماذا وستفهمون، فذلك لأن هذا النظام عاجز عن الوصول إلى مستوى المغرب ويريد أن يخفي ذلك عن الجزائريين. Vous voulez comprendre pourquoi le régime algérien déteste le Maroc et souhaite ne jamais entendre parler de lui? Regardez pourquoi, et vous comprendrez, car ce régime est incapable d'arriver au niveau du Maroc et veut cacher cela aux Algériens. ماريكان جدك، هذه ماريكان ماهيش المروك يا خوتي. الله يبارك خوتي، كيما راكم تشوفوا راني في المروك يا خوتي، راني نحوس هنايا والله غير شغل اوروبا يا خوتي. كيما راكم تشوفوا الله يبارك، شوفوا النظافة تاع الشوارع، البنية التحتية كي راهي دايرة خوتي. والله غير الناس خدموا بلادهم، بلد راهم متطور جدا يا خوتي، ماهوش كي الجزائر. بلادنا يا خوتي راه مازال تعيش في الثمانينات وفي التسعينات يا خوتي. بلد تبون وشنقريحه، بلد كحلة يا خوتي، صحراء قاحله، راهم قتلونا بالكذوب يا خوتي. والله مانيش حاب نرجع لبلادي الجزائر. كانت قوية، كانت قوية، وكانت قوية الصدمة، كانت قوية الصدمة، كانت يا ودي ما نحكيش خير، ما نحكيش خير. واللي ما عجبوش الحال يبدل البلاد، واللي ما عجبوش الحال يبدل. قال لك هم يدفعوا في دواسة تاع المهابل، غير ادفع ال dossier تاعك قبل ما يفوتك الوقت. قال لك يا ايها الشعب ابردوا، رانا راح نمدوا لكل ضحية 100 مليون. تلحق انت تمد 100 مليون، بنادم زدت فتنه. قالوا نعطوا لهم 100 مليون، واش تعطي لهم 100 مليون يا اخو؟ عندك بناء الريفي هذا يا اخو. Est-ce que يخرج الرئيس اوروبي يقول لهم بلي نعطوكم 100 مليون لكل واحد خسر واحد من العائلة تاعه في حالة الحفيله هذه؟ عندك قفة رمضان هذه خو، بنادم مات يا اخو، كيفاش تعطي له 100 مليون خو؟ وليد واحد من الضحايا هذوك يبكي، قال لهم ما شبعتش من بابا، ما شبعتش منه. 100 مليون اللي رايح ترد له بابا هي الطحان، ب 100 مليون اللي رايح تطفي له الجمرة هذيك. الكيران ديالكم اللي مقدم يا اخو، الطريق ديالكم اللي مقوده يا اخو، كيفاش تعطي له 100 مليون؟ تقتل تقول لي نعطي لك 100 مليون، تقتل لي خويا تقول لي نعطيك 100 مليون. الرسالة تاعي إلى وزير النقل: كون كراجل واستقل. لهذا الدرجة ولات يعني تحقروا في الشعب والحياة تاع الشعب ولات رخيصة. وزير النقل. علاه ما تديرش فينا واحد المزية وتستقيل حفظا لكرامه الجزائريين؟ راهو 18 واحد خاوتنا ربي يرحمهم. من بعد كي يخرجك يقول لك سنبدا، سنفعل، سنقوم، سنحاول، parce que انت الاهل تاعك ما يركبش معنا في ال transport. حادثه كيما هذه شحال من واحد توفى. استقل، كون كراجل واستقل. شنو خدمتك؟ ورا الحساب، وقبل ما تكون حساب وتقول لي زعما منظومة منا، انت خدمتك، parce que ما عندكمش ضمير، parce que علاش ما تخافوش ربي؟ هذا لا كنت اصلا تامن باب اسمه. المسؤولية تاعكم انتوما، ما تسييش تلصقها في وقتك. انت كي تخرج تقول انا فشلت في هذه الحاجة بسبتي انا، بسبه تاع الرقابة تاعي اللي درتها انا، ما راهيش كفر، ما راهيش كفر. يرحم والديكم لو جا ربي سبحانه، يرحم والديكم، انا يحلل فيكم لو جا ربي سبحانه. لا ماكش قادرين على المسؤوليه، خلوا الناس الكفاءات تخدم، اعطوا l'occasion الناس واحد اخرين يخدموا. الله يستر، خلونا نفرحوا بالبلاد، خلونا نفرحوا. 18 واحد اللي ماتوا راهم في رقبتك وفي رقبة الحكومة الجزائرية بالطول والعرض، حتى واحد اخر ما يتحمل المسؤوليه. السياسة تاعكم، الاهمال تاعكم، الكذب، التبراح، التبلعيط، غادي نديرو حنا نبداو حنا كذا، ها وين وصلنا. زعما ما تخافوش، ما تخدموش، تعرفوا غير تهضروا l'Europe l'Europe والشعب ومنا تحقروا في الشعب. بصح نقول لكم مكر التاريخ، كل واحد يجي وقت وين يخلصها فيه. شفا مليح، هذه الهضرة الوزراء complètement، شفاو مليح، كل واحد يجي نهار ومكر التاريخ يدور عليه. يحاسبوا واحد غنى غنية، يحاسبوا واحد ما باليش تدير تيك توك هكا يتعقم في ال live، بصح هو حافلة غرقت ما يبقاش يتحاسب. 100 مليون وبلع فمك. ما راهمش كفء لهذاك المنصب، على بها توصل روحك انك تلصق التهمة الانسان وخدوخر. والشوفور تانيك sur choc، هذا وين تقلبت به car، ماتوا قدامه 18 ربي يرحمهم، كان في مياه الصرف الصحي. كنت تجري والشوفور كان يجري. ماشي تروحوا عند ال journal، عندنا الشيفور مسكين طايح في حفره رايح له carton، تقول له تسمى انت كنت مناورات وكاع. واش من مناورات سيدي؟ يمشي 50 هذيك ال car كي تمشي complet تمشي 50، واش من مناورات؟ لقيته باللومبرغيني. تقول انا فشلت، لا لا، نسيو حنا هذه الحاجة كارثة وتصرا، سنبدا، سنقوم، سنحاول، ولا les bus تاني لازم ما يتهوروش وكذا. يا رب العالي، les bus راهم بال ciment، les bus راهم يقاروا، ما عندهمش frein à main، راهم يقاريو بالكالات. روح شوفهم في les agences، روح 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 حتى شوفهم بعينك. ولا انت ما عندكش الوقت؟ علاش ما عندكش الوقت؟ علاش راك انت ما شاد هذا القطاع ولا راك مسؤول في هذا المنصب؟ علاش يا رب العالمين علاش؟ اروح يا وزير النقل، كون راجل اخرج بلا les gardes corps، اخرج تاع خدام عند الشعب، اخرج وركب في les bus، اخرج وركب في les bus، اخرج. علاه تخبى مور les gardes corps الوالي؟ علاه تخبى مور les gardes corps؟ انت شكون؟ انت خدام عند الشعب، عباك كاع الشعب باقي مذلول، خدام عند الشعب. الشعب الجزائري راه مسؤوليتكم. donc كي يولوا الناس يموتوا هكا بالغرام رانا وصلنا للمسكين. واش الشعب الجزائري الى متى دوك انت تقعد في ثوب الضحية تلعبها victime؟ ها رانا نشوفوا كل يوم راهم يطحنوا فيك، راهم يبهدلوا فيك، راهم يرخصوك، راهم يقتلوا فيك، وانت الله غالب ما قدرنا لهمش، غلبونا. ها jusqu'à quand؟ بصح هذا الشعب هذا اللي راهو زعما يقول المكتوب، روح اقرا على المكتوب، روح يا اقرا على المكتوب، اقرا على المكتوب، parce que لو كان مات باباك ولا اخوك ولا يمك ما تعرفش معناتها المكتوب. كل يوم راهم يموتوا بالعشرات، بالمئات راهم يموتوا، ولا حاسب ولا راقب. علاش راكو سامحين يا الرب؟ علاش راكو ساكتين على حقكم؟ علاش يا الرب؟ علاش رديتوهم ارباب علينا؟ راكو تسناو هادو يعطوكم الحريه؟ هادو لو كان يلقاو كيفاش ينحوا لكم الاكسجين اقسم بالله ما تزيدوا تتنفسوا. علاش راكو ديروا هاد الشيء هذا في عمركم هذا؟ ولا تروحوا عندهم الوزير النقل يعزي اهالي الضحايا. ما تعزينيش يا اخو، ما تعزيني. واش تعزيني يا اخو؟ واش تعزيني يا اخو؟ مات لي خويا، ماتت لي يما، ماتت لي اختي، مات لي ما وحده مات لها راجلها. واش تعزيني يا اخو؟ واش تعز؟ واش تسحق بالعزاء ديالك انا يا اخو؟ لو كان جينا بدولة تحترم روحها، وزير النقل، وزير الاشغال العموميه، مدير الاشغال العمومية، هادوك تاع ال contrôle technique كاع يروحوا للحبس، هادوك كاع يتحاسبوا، كاع يتحاسبوا، يستقيل يقالوا يتحاسبوا. بصح لا حياة لمن تنادي في بلاد ماتوا عليها مليون ونص.